بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، يا عظيم العفو، يا حسن التجاوز، يا مبتدئا بالنعم قبل استحقاقها، يا سيدي ويا مولاي، لا تشوه وجوهنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب الآخرة. وصلى الله وسلم على البشير النذير سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، في معرض الكلام عن باب تيمم الجنب الذي ابتدأناه مرة مضت، كان قد أورد لنا بعض فضلاء إخواننا نقلا عن كتاب اسمه الجامع لدرر العلوم لجامعه الشيخ محمد ابن المشري الأغواطي التيجاني. يقول بأن هناك قاعدة صاحب الكتاب يقول بأنها ليست ثابتة وليست قارة، ذلك أنهم يقولون بأن المحافظة على الأوقات أولى من المحافظة على الطهارة. قال إن هذا الاضطراد الذي ذكر على ألسنة العوام ليس بصحيح، ليس بالضرورة أنه موجود، لأنه يقول بأن كثيرا من الحاضرين الذين ليسوا بمسافرين حينما يضيق بهم الوقت يتيممون وهم حاضرون والماء موجود، فعلى ذلك لا يصح على الإطلاق إن كان الماء موجودا أن يكون هناك ترخيص بالتيمم. لا يجوز أن يرخص للمرء أن يتيمم إلا بفقد الماء أو الضرر الواقع الذي يمنعه من أن يتناول الماء، أو أن يكون وجود الماء بالنسبة لطهارته موصلا له إلى ما لا تحمد له عقبى. هذا الذي تقرر. فالحاضر الصحيح إذا كان قد نام مثلا أو سهى فإنه لا يتيمم، لما يقوم والماء موجود يتوضأ، لا يقول بأن الوقت يفوتني فأتيمم، قالوا لا يجوز له، بل عليه أن يتوضأ وإن خرج الوقت، فإن فرضه الوضوء وليس فرضه التيمم، ليس التيمم فرضا له، ليس فرضه التيمم. وعلى ذلك هذه القاعدة قال إذا خالفت القواطع، وهم يقصدون بالقواطع يعني النصوص القاطعة التي تثبت بها يقينية الحكم، إذا كان النص مخالفا للقواطع من النصوص فلا عبرة به ولا عمل عليه، بل العمل على ما في النصوص، ولا يعدل عنها إلا لصارف شرعي، لا يعدل من حكم إلى حكم إلا إذا كان المانع أو كان الصارف كان شرعيا بحيث أنه يبيح للإنسان أن يفعل ذلك. هذا في معرض الإجابة عن تفسير هذا المعنى الوارد في هذا الكتاب القيم في الفقه. ولكننا نبقى مع حديث سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه وسيدنا عمار، إذ أن سيدنا عمار ذكر لسيدنا عمر بأنه وقعت له واقعة والنبي عليه الصلاة والسلام هو الذي أقره فيما فعل، ذلك أنه تمرغ في التراب، ثم بعد ذلك قال له النبي وقد مسح وجهه وكفيه، قال له كان يكفيك هذا، وأشار إلى ما فعله صلى الله عليه وسلم من فعل التيمم. وقلنا أن سيدنا عمر نسي ما وقع وأنكر عليه، فقال له سيدنا عمار أتأمرني ألا أحدث بهذا؟
إذا كان الأمر من ولي الأمر فقد أصبح الأمر ملزما. قالوا هل تأمرني وأنا الأمر حاضرته وعلمته ولكن سيدنا عمر نسيه، فقال له أتأمرني بأن لا أحدث بهذا؟ قال لا، ولكن نوليك منه ما توليت، يعني نسند الأمر إليك وإلى ضميرك وإلى ذاكرتك، أما هو فما كان ذاكرا لشيء من ذلك. لعل هذا السؤال الذي طرح فقهاؤنا يقول كيف يجوز لسيدنا عمار أن يقول لسيدنا عمر إن شئت لم أحدث به، إن شئت امتنعت عن التحديث به. قالوا هل يجوز له أن يقول هذا؟ وهل يجوز له أن يفعل هذا؟ فأجابوا على ذلك بجوابين. الجواب الأول أن سيدنا عمار ذكر أنه قد حصل ذلك بحضرة عمر، وكأنه واجه سيدنا عمر بن الخطاب بما كان قد وقع له، وقال له أنت كنت حاضرا معنا. فرده سيدنا عمر ولم يتذكره، فتعارض الخبران، تعارض ذكر عمار مع عدم ذكر سيدنا عمر ابن الخطاب، تعارض، وصار ذلك كشهادتين متناقضتين في وقت واحد. فقالوا لهذا كان سيدنا عمار بن ياسر لما وقع هذا ورأى من أن سيدنا عمر لم يتذكر، فإنه طلب منه أن يؤفى من الحديث الذي ذكره أو الواقعة التي وقعت، حتى لا يقع تضارب بين ما عند سيدنا عمر وما عند سيدنا عمار. هذا أمر الأول. الأمر الثاني أن الراوي إذا كان عنده حديث ورأى أن هناك من الروايات ما يخالف ما عنده، قالوا بأنه يجوز له أن لا يحدث به، يجوز له أن لا يحدث به، بل أن هناك بعض الأحاديث كان بعض الصحابة يقول إنني أذكره عند الغرغرة، عند الغرغرة يعني عند خروج الروح عند مماته يذكره، فيقول إنني أذكره عند الغرغرة تأثما بمعنى أنني لا أريد أن يبقى ذلك الحديث في سري أعرفه أنا ولا يعرفه الناس، لأنني ألقى به الله يوم القيامة، ومن كتب علما ألجمه الله تعالى بلجام من نار يوم القيامة. وهذا تهديد ووعيد لمن يكتمون العلم ولا يبينونه للناس، لا بد للراوي أن يفعل ذلك. لكن قالوا إذا رأى أن العمل على خلاف ما عنده من الرواية جاز له أن لا يحدث الناس بها، وأن يكتفي هو بما عنده، كالرائي الوحيد الذي يرى هلال رمضان إذا ما رآه ورد الحاكم شهادته فإنه لا يلزم الناس بأن يصوموا أو يفطروا، لأن الحاكم هو الذي يقبل شهادته أو لا يقبلها، لكنه هو يلزم بأن يصوم لأنه رأى بعينه. فإن كانت الرؤيا يقينية فهو ملزم بأن يصوم هو، ولكن لا يمكنه أبدا أن يلزم محيطه ولا عائلته ولا جيرانه ولا معارفه بالصيام، لأن الحاكم رد شهادته، ولهذا فهو مطالب بأن يكون الأمر له لنفسه فقط. وهناك حديث صحيح آخر روي عن سيدنا عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه، ومعلوم أن النص موجود في كتب الصحاح، وقد ذكره ابن العربي في المسالك، وقال بأن سيدنا عمرو بن العاص أجنب وهو في غزوة، ثم بعد ذلك تيمم. وتعلمون أن التيمم كان في أوانه إنما كان مقابل الوضوء لا مقابل الغسل، لأن الجنابة إنما يجب منها الغسل لما يجنب الإنسان يحتلم بجنابة، فإنه يجب عليه أن يغتسل الغسل الأكبر، وما كان هناك وجود
لمسألة التيمم مقابل الغسل، بل كان التيمم مقابل الوضوء ليس إلا. فسيدنا عمرو بن العاص تيمم واليوم بارد، صحته لم تكن تسمح، وخاف ضررا فتيمم. فلما جاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام قال له النبي صلى الله عليه وسلم: أصليت جنبا يا عمرو؟ هذا السؤال رواه الرواة. قال له: أصليت جنبا يا عمرو؟ قال له: يا رسول الله، خيرت بين أمرين، إما أن أغتسل وأموت ضررا من جراء الغسل الذي اغتسلته، لأن البرد كان شديدا، ومعلوم أن برد شبه الجزيرة العربية برد قارس في الأماكن الباردة منها. فقال له: كنت مخيرا، إما أنني أغتسل وأموت، وإما أنني أتيمم وأعيش، فأنا مخير بين أمرين، بين هذا وهذا، فآثرت الثانية على الأولى. قال: أنا آثرت أن أتيمم وأحافظ على حياتي خير من أن أغتسل غسلا كاملا في صحراء قاحلة باردة، ثم يكون بعد ذلك الهلاك. فهو يقول: إن الله تعالى، يا رسول الله، إن الله تعالى أرحم بي من أن يكون ذلك سبب هلاكي، أن يكون ذلك الغسل الذي أغتسله أن يكون سبب هلاكي. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال له: أحسنت ما صنعت، والله ما أحببت أنني لو كنت مع الجيش معكم إلا أن أفعل ذلك. قال النبي عليه الصلاة والسلام قال له: لو كنت معكم في غزوتكم ووقع لي ما وقع لك لصنعت ما صنعت. فكان هذا إيذانا بأن المسألة فيها رخصة، وأن المحافظة على النفس البشرية واجب على المسلم، وأن الموازنة بين الأحكام تقتضي فقها يعتمد التيسير وليس التعسير، يعتمد على أن ييسر للمؤمن أن يحافظ على حياته ولا ضير. وهذا الكلام ذكره الطحاوي رحمه الله في مشكل الآثار. ولعل الإمام ابن رشد الجد وليس الحفيد، ابن رشد الجد رحمه الله كان يقول بأنه يحتمل أن يكون سيدنا عمرو رضي الله تعالى عنه قال فعل ذلك قبل فرض التيمم، ولهذا جاء السؤال من النبي عليه الصلاة والسلام لما سأله وقال له: أصليت جنبا يا عمرو؟ هو ابن رشد الحفيد أراد أن يعلل هذه المسألة، قال: لو كان التيمم مفروضا وموجودا، وهو يصح أن يكون بدلا عن الطهارة الصغرى وبدلا عن الطهارة الكبرى كما هو معلوم الآن في فقهنا، لما سأله النبي عليه الصلاة والسلام وقال له: أصليت جنبا يا عمرو؟ لأن المسألة تكون مفهومة ولا تحتاج إلى دلالة ولا إلى إيضاح ولا إلى تعليل ولا إلى تمثيل، ولا أن يكون الجواب بعد ذلك من سيدنا عمرو والإقرار من النبي للجواب وليس للفعل فقط، فقد أقر الفعل منه وأقر الجواب. وهذا أمر يعطينا ترسية الحكم الشرعي. قالوا بأنه هذا الذي وقع منه رضي الله تعالى عنه في حكم من يصلي جنبا بلا طهارة، حتى أنهم قالوا بأنه كان قبل أن يفرض التيمم كان يصلي ولا شيء عليه من قبل فرض التيمم، إذا فقد الماء وأجنب فإنه لا يجد سبيلا إلى الصلاة إلا أن يصلي. فكان قبل ذلك كانوا يصلون دون أن يحتاجوا إلى غسل ولا إلى تيمم. ولكن هذه المسألة مسألة محدودة، مسألة وقعت ولكنها وقعت محدودة. فالظاهر أن سيدنا عمرو بن العاص تيمم، فهو في حكم من توضأ وصلى، لأن تيممه يكفيه في رفع الحدث، لأن المسألة مسألة معنوية وليست مسألة حسية.
ولهذا جاز له أن يتيمم، كما يجوز للعريان قالوا أن يصلي إذا فقد اللباس الذي يكسوه. قالوا فلان وجد عريانا، كما يفعل أحيانا ببعض الأسرى أو ببعض المحبوسين المبتلين، أحيانا يربطون إلى سارية، وأحيانا يجرد الإنسان من كامل ثيابه نكالا به، وهذا يقع كثيرا، وقع في كل الحروب والثورات والمشاكل التي تقع، وما يقع من الاستعمارات التي تسلط على الشعوب، فإن الإنسان أحيانا لا يكون له لباس. فقال الفقهاء يجوز له أن يصلي ولا لباس عليه لأنه مضطر، كما أنه إذا ربط إلى السارية صلى من دون أن يركع أو يسجد، وهذا شيء موجود في فقهنا ومعلوم ومذكور ومعروف ومألوف، ذكره علماؤنا بلا إشكال. لأن القاعدة التي ينبني عليها هذا الحكم إما أن التيمم هذا يرفع الحدث أو لا يرفع الحدث، وإما أنه يرفع الحدث الأكبر أو لا يرفع الحدث الأكبر، يرفع الحدث الأصغر أو لا يرفع الحدث الأصغر، يرفعهما معا أو لا يرفعهما معا، أو يرفع واحدا منهما دون الآخر. هذا الذي وقع فيه الخلاف بين علمائنا. فقال الإمام مالك رضي الله تعالى عنه بأنه لا يرفع الحدث لا الأكبر ولا الأصغر، ولكنه يبيح الصلاة بصورة استثنائية، بدليل أنه ماء يوجد الماء حتى لا يكون له معنى، من دون ناقض للتيمم وجد، فهو إذن مسألة عرضية معنوية لا تتصل بالحدث وجودا ولا عدما، ولكنها تبيح الصلاة. وهذا الذي عليه جمهور علمائنا عند المالكية، وهو موجود عند جمهور علمائنا. كان سيدنا سعيد ابن المسيب رضي الله تعالى عنه يقول بأنه يبيح الحدث الأصغر، أي الوضوء الأصغر، يكون التيمم بديلا عنه دون الأكبر. وهناك أيضا أبو سلمة بن عبد الرحمن رحمه الله كان يقول بأنه يرفع الحدثين معا، يرفع الحدث الأصغر ويرفع الحدث الأكبر. هذه المسألة يمكن أن يدرجها بعض علمائنا في بعض الحالات التي تقع. كان الإمام الباجي رحمه الله قال بأنه من احتلم ولا يقدر على الماء، لا يستطيع أن يأتي بماء، قال عنده فقط ما هو موجود لوضوئه، بينما هو مجنب يحتاج إلى غسل أكمل، هل يجوز له أن يتوضأ فقط ويصلي، أو يتوضأ ويتيمم، أم ماذا يفعل؟ فالإمام الباجي رحمه الله قال هذا الذي وجد ما يتوضأ به من قليل الماء وهو مجنب بالجنابة الكبرى أصبح حكمه حكم الفاقد للماء، فلا يجوز له أن يتوضأ، بل يجب عليه أن يتيمم ويصلي، لأن التيمم في حكمه رفع الحدث، أما الوضوء الأصغر فلا يرفع الحدث الأكبر. الوضوء الأصغر بالماء لا يرفع الحدث الأكبر. ولهذا قال الإمام الباجي رحمه الله، وهذا الذي عليه جمهور الفقهاء، بأن حكمه حكم من فقد الماء، فيجب عليه أن يتيمم ولا يتوضأ. والإمام عطاء بن أبي رباح رضي الله تعالى عنه قال يتوضأ ويصلي، هذا خارج المذهب المالكي. قال عطاء بن أبي رباح رضي الله تعالى عنه يتوضأ ويصلي، وإن لم يكن له إلا قدر ما يغسل وجهه ويديه فهو أولى من التيمم. هذا عند سيدنا عطاء بن أبي رباح، قال وإن كان له فقط ما يغسل به شيئا من الأعضاء فإنه يتيمم، يغسل ويصلي ولا ينتقل إلى التيمم. وإن لم يجد إلا ما يغسل وجهه وحده قال فإنه لا يصح له،
لأن النص القرآني حينما ذكر في التيمم الوجه والكفين، ولم يذكر الوجه وحده. قال: فإن توفر له الماء الذي يغسل به وجهه دون يديه لم يصح له. هذا كلام عطاء بن أبي رباح. أما في مذهبنا المالكي فإنه لا يصح. إن وجد ماء قليلا يتوضأ به وهو جنب فإنه لا يصح له أن ينتقل إلى الوضوء، لأنه آنئذ لا يكون طاهرا بقليل الماء، بل لا بد عليه من تعميم الماء لجسده كله وليس لجزء من جسده. هذه مسألة طرحها العلماء. هناك مسألة أخرى، قالوا: إذا كانت تلزمه طهارتان: طهارة ثوبه الذي يوجد فيه نجاسة، وطهارة جنابته الكلية. قالوا: بأيها يبدأ؟ هل يبدأ والماء قليل؟ الماء قليل وجبت عليه طهارتان: طهارة جنابة وطهارة نجاسة. فماذا يفعل؟ قالوا: إن كان الماء كثيرا اغتسل وطهر النجاسة إذا كان يكفيه، ولو أن يطهر جزءا منها فيكفيه ذلك. لكن إذا كان الماء قليلا فإنه يبدأ بطهارة النجاسة ويتيمم، يعني أن طهارة الجنابة بالغسل والغسل تسقط عليه، فهو مطالب آنئذ بأن يطهر النجس الواضح الذي يوجد في ثوبه. ثم بعد ذلك تبقى له الجنابة، فإنه يتيمم لها بنية رفع الحدث الأكبر لأداء الصلاة مثلا، فيكون آنئذ قد أدى الأمرين معا. قالوا أيضا: إذا لم كان ما عنده ما يغسل النجاسة ولا ما يغسل الجنابة، قالوا: فإنه يتيمم ويصلي ولا ينتبه للنجاسة. النجاسة لا ينتبه لها إلا إذا كان له قدرة على أنه يصلي بحيث ينزع ثوبه المتنجس ويبقى له ما يستر العورة. إذا نزع ثوبه الأعلى الذي فيه النجاسة وبقي ما تبقى من ثيابه ساترا لعورته، نزع الثوب وأبقاه بعيدا وصلى. ولكنه الجنابة لا بد له من أن يتيمم لها. فكأنهم يقولون لنا بأنه لا يجوز التيمم للنجاسة الخارجة عن الجنابة ولا عن النقض للوضوء. قالوا: إذا كان لأنه هذا رفع حدث وهذا رفع عرض من النجاسة. إن قال بعضهم: هل يجوز لنا أننا كما نفعل في رفع الجنابة كما نفعل في رفع الجنابة بالتيمم نفعل في رفع النجاسة بالتيمم؟ نقول له: لا يصح رفع النجاسة بالتيمم، لا بد من رفع النجاسة بغسلها. أما التيمم فإنه إما للجنابة الكبيرة التي هي الوضوء الأكبر، وإما للوضوء الأصغر، وما سواهما لا يدخل في هذا الباب. في الكلام الذي ذكر لنا في هذا الحديث، سئل مالك عن رجل أراد أن يتيمم فلم يجد ترابا إلا تراب سبخة، هل يتيمم بالسباخ؟ وهل تكره الصلاة في السباخ؟ قال: لا بأس. هذا كلام سيدنا مالك في الإشارة إلى هذا المعنى. هو قوله لا بأس بالصلاة في السباخ والتيمم عليها، هذا يعطينا حكما نعرفه. والسباخ قالوا جمع سبخة، والسبخة هي الأرض المالحة التي لا تنبت كلأ ولا عشبا، ولكنها أرض ظهر ملحها فوقها، فهي عادة تلك الملوحة تمنع النبات من أن ينبت. ولهذا الشاعر العربي حينما شبه لنا القلب القاسي بالأرض السبخة، القلب إذا قسى يكون كالأرض التي ملئت سبخة، والسبخة هي الملح
وهي كلمة موجودة حتى في دارجتنا، يقولون هذه الأرض سبخة بمعنى أنها ملحها كثير. والماء إذا كان يسقي أرضا سبخة فإنه لا يفيد ذلك الملح يمتص الماء ويخنق النبات فلا يمكنه أن ينبت. ولهذا الشاعر العربي قال: القلب القاسي كالأرض السبخة لا تنبت شيئا. قال: إذا قسى القلب لا تنفعه موعظة، كالأرض إن سبخت لا ينفع المطر. القلب إذا كان قاسيا كالأرض إذا كانت سبخة، والأرض السبخة هي التي ظهرت ملوحتها وكثرت وغلبت عليها، فقال: إن القلب لا تنفعه الهداية إذا كان قاسيا، كالأرض إن سبخت لا ينفع المطر. فهذه السبخة كأنه ها هنا في هذا النص يورد لنا فتوى بجواز التيمم على السبخة وبجواز الصلاة على الأرض السبخة ذات الملوحة، فيقول بأنه جاز. هذا الكلام ليس الإمام مالك هو الذي قاله وحده، بل كل العلماء، الإمام الشافعي وأبو حنيفة وإمام أحمد. الوحيد الذي شذ عن هؤلاء هو إسحاق بن راهويه الذي قال لا تصح، أما كل العلماء فقد أجازوها. ولعل الاحتجاج ها هنا من ابن خزيمة رحمه الله على جواز الصلاة والتيمم في السبخة في الأرض ذات السبخة أن النبي صلى الله عليه وسلم وهو بمكة ما يزال في طور الدعوة الأولى، ما تزال الآفاق مسدودة، وما تزال المدينة ويثرب هذه غير مذكورة عند المسلمين الذين كانوا في ضيق وضنك شديد. ما كانت مهاجرهم التي هي المدينة المنورة، مهاجرة الصحابة ما كانت مذكورة. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال لهم: أريت دار هجرتكم إنها سبخة ذات نخل، يعني المدينة. قال: إنها سبخة ذات نخل، وقد أخبرني جبريل أنها طيبة، وسماها النبي عليه الصلاة والسلام طيبة بعد أن كانت اسمها يثرب، فسماها طيبة. فعلماؤنا ها هنا يقولون بأنه ما دامت طيبة فهي طيبة، وما دامت طيبة فإن النبي حين وصفها بأنها سبخة، بأن فيها الماء المالح والأرض المالحة، قال: ما دام عقب بوصفها على العالمية الدائمة بأنها طيبة، فإن سبختها طابت فأصبحت جائزة للتيمم. فقالوا مع أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بأنها سبخة، قال بأنها طيبة، وما دامت طيبة فهي طيبة، وما دامت طيبة فإنها تجوز للتيمم وتجوز للصلاة كما ذكر علماؤنا. والقرآن الكريم قال لنا: فتيمموا صعيدا طيبا، تيمموا صعيدا طيبا. ولعل حينما ذكروا ذلك ذكروا كما قال ابن عبد البر رحمه الله، قال: إن السبخة هي الملوحة، والملوحة من الأرض فهي جزء منها لا تنفك حكمها حكم المعادن. قال: هذه أرض فيها الرصاص، وهذه فيها النحاس، وهذه فيها الحديد، وهذه فيها الملح. هذه المعادن جزء من الأرض فهي لا تنفك عنها. ما لا يجوز به التيمم هو الذي ليس جزءا منها، ليس من طبيعتها. ولهذا كانت السبخة هنا وهي الملوحة والملح كان جزءا من الأرض. فلما قال لنا فقهاؤنا بأنه يجوز التيمم على السبخة، كانت السبخة داخلة في قوله تعالى: فتيمموا صعيدا طيبا. ومعلوم أن الصعيد إنما هو وجه الأرض، قالوا الصعيد ما صعد. العرب يقولون بأنه في اللغة العربية قالوا سمي الصعيد لأنه صعد بمعنى ظهر، فيجوز التيمم على ظاهر الأرض سواء كان ترابا أو حجرا أو كان سبخة أو كان حديدا أو نحاسا،
أو أي شيء مما هو موجود. وهذا الكلام اتفق عليه الفقهاء، كان ذكره الخليل وذكره ابن الأعرابي وذكره الزجاج وقال به سيبويه وذكره النفطوي وغيرهم من علماء اللغة، قال بأنهم يتفقون على هذا المعنى، على أن الصعيد ما صعد، وعلى أن وصف القرآن للصعيد بأنه طيب يبقى طيبا على إطلاقه. ولذلك نقل ابن العربي رحمه الله قال: ولا أعلم خلافا عند أهل اللغة في هذا. قال: لا أعلم أحدا خالف في المعنى فذكر غير هذه الدلالة. ولعل في القرآن الكريم لما يذكر الصعيد يذكر لنا قال: وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. عبر لنا القرآن بأن الصعيد منه ما هو طيب ومنه ما هو جرز. قال: الجرز هو الأرض الغليظة، الأرض الغليظة التي لا تنبت شيئا تسمى أرضا جرزا. والقرآن أيضا عبر صعيدا زلقا أيضا بأنه الذي لا نبات فيه، أو الذي يحترق بعد أن كان موجودا فيه النبات، يصبح زلقا وكأن الرجل تزلق فيه فيصبح لا أثر فيه للحياة. هذا هو الذي يعبرون عنه بالزلق. وقد ذكره العلماء وذكره الشعراء، عبروا عنه قالوا منه قول ذو الرمة شاعر من الشعراء الكبار في العربية، كان كأنه بالضحى يرمى الصعيد به ذبابه في خطام الرأس خرطوم. قال: يرمى الصعيد به، الصعيد يعني هو الأرض المستوية أو الأرض المرتفعة أو الأرض التي يمشى عليها أو يصعد عليها تسمى صعيدا. وقد قالوا بأن الصعيد الطيب هو الطاهر، ذكروا هذا، قالوا بأن الصعيد الطيب إنما هو الصعيد الطاهر. كل ما كان صعيدا فهو جائز للتيمم، كان سبخة أو غير ذلك. هذا الذي نفهمه من النص الذي بين أيدينا. ولعل هذا المعنى يؤيده قول النبي عليه الصلاة والسلام: وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي. قالوا إن الأرض السبخة وما يشبهها تدخل في هذا المعنى. وهناك حديث لسيدنا جابر رضي الله تعالى عنه عبر به، قال: كل موضع من الأرض جازت فيه الصلاة جاز فيه التيمم. وهو كأنه تعقيب على الحديث الذي ذكر ها هنا: جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. قالوا: لماذا قال مسجدا وطهورا ولم يقل مسجدا فقط؟ مع أنه الغاية إنما هي تعميم مسجدية الأرض بمعنى جواز الصلاة فيها. لكن النبي عليه الصلاة والسلام قال: جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. فقال علماؤنا إنه كل مكان جازت فيه الصلاة جاز فيه التيمم، جاز عليه التيمم. كل ما يصلى عليه يجوز أن يتيمم عليه. وهناك نص آخر، النبي عليه الصلاة والسلام قال: يوم القيامة يحشر الناس على صعيد واحد، يعني أن الأرض تطوى طيا ويكون المحشر أرضا واحدة. فالنبي عليه الصلاة والسلام سماها صعيدا لأن الناس يصعدون عليها ويكونون موجودين عليها، فلذلك سميت صعيدا. قال: على صعيد واحد وهو أرض القيامة. وبعضهم فسر، والإمام الرازي قال: قول النبي صلى الله عليه وسلم يحشر الناس يوم القيامة على صعيد واحد، ها هنا كلمة صعيد بمعنى أرض. قال: يحشرون على أرض واحدة، لا يكون هناك قارات كما هو الحال الآن، ولا تجزئات ولا مناطق ولا جهات، وإنما يكون هناك أرض واحدة هي أرض المحشر الذي يحشر فيه الناس من آدم عليه السلام إلى آخر
من مات من البشر، يحشرون في صعيد واحد. سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه كان يقول: أطيب الصعيد أرض الحرث. كان يقول هكذا، قال: من رأى أرضا هي أرض حرث، والأرض المحروثة هي الأرض التي تقلب من أجل أن يوضع فيها البذر، ثم بعد ذلك تقلب ليغطى البذر. قال: هذه الأرض المحروثة أرض الحرث تعتبر أطيب الصعيد. هنا لما أخذوا قول سيدنا عبد الله بن عباس قالوا إن فيه معنى، ذلك أنه لما قال أطيب استعمل كلمة أفعل، وأفعل في العربية تفيد المفاضلة، فقال: إن من الأرض طيب وأطيب. المعنى هكذا: إن من الأرض طيب وأطيب. فقال: أطيب الأرض أرض الحرث. ولكن هل الأرض غير الحرث ليست بطيبة؟ قالوا: لا، لو كانت ليست طيبة لكان قال طيب الأرض أرض الحرث، لكنه قال أطيب، فتفيدنا أن هناك أرض طيبة يجوز عليها التيمم كما يجوز عليها الصلاة، وهناك ما هو أطيب كما ذكر ابن عباس وهو أرض الحرث كما عبر. هنا نص وجعلت لي الأرض مسجدا. هناك رواية ثانية تقول: وجعلت لي الأرض مسجدا وترابها جعل لي صعيدا طيبا. يعني في الرواية ما هو مزيد. هذا الكلام أخرجه الإمام أحمد رضي الله تعالى عنه البيهقي، فكأنه ها هنا في هذه الرواية زيادة في اللفظ قوة المعنى في الدلالة الأولى: وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. ها هنا جعلت لي الأرض مسجدا، ثم قال: وترابها صعيدا طيبا، معناه أنه حدد لنا أن التراب هو من الصعيد الطيب الذي تجوز به العبادة، والعبادة هنا إنما هي التيمم. والإمام القرطبي رحمه الله كان يقول بأنه الأمر ليس فقط هذا، ليس فقط ما ذكر ها هنا من المقارنة بين النص الأول والنص الثاني، ولكن إنما هو من باب الزيادة في اللفظ من أجل تحديد دلالة تكون أوضح في الحكم منها لو أنها نزعت، أو لعل الحكم النص الثاني يكون شرحا للنص الأول، فتكون الزيادة في الرواية شرحا للمعنى الموجود في الرواية الأولى. ولما قال لنا مسجدا وترابها صعيدا طيبا، إذا كان قلنا بأن التراب هو الصعيد وأن التراب طيب والصعيد طيب، فلماذا قال ترابها وأن ترابها يكون صعيدا طيبا؟ قال: ما دام كلمة تراب تكفي على كلمة صعيد، أو كلمة صعيد تكفي على كلمة تراب، ولكنه ها هنا من باب تشخيص ما هو خاص مما هو عام. قال: مثل قول الله تعالى: فيها فاكهة ونخل ورمان. قال: النخل هنا يقصد به التمر، والرمان معلوم معروف. قال: فهل التمر فاكهة ولا ليس بفاكهة؟ والرمان هل هو فاكهة أم ليس بفاكهة؟ ومع ذلك الله تعالى ذكر لنا فاكهة، قال: فيهما فاكهة، ثم قال: ونخل، أي نتاج النخل الذي هو التمر، قال: ورمان، فذكر الخاص لتبريزه وتثمينه وإعطائه قيمة وشأنا من دون سائر الفواكه التي تدخل في قوله تعالى: فيهما فاكهة، أن الفاكهة على إطلاقها، وكم في الفواكه من أنواع وألوان وأشكال موجودة، لكن الله تعالى خصص لنا منها شيئين: خصص لنا التمر وخصص لنا الرمان. فقال ها هنا أيضا لما قال وترابها قال صعيدا طيبا، كأنه حدد لنا جزءا من التراب، إذ يمكن أن يكون المعنى أنه قد تكون الأرض ثلجية ليس فيها تراب، هل يجوز الصلاة عليها أو لا يجوز؟
قالوا يجوز الصلاة عليها، على الماء إذا تثلج وتيبس وصار ثلجا، جاز لنا أن نصلي عليه. هل يجوز عليه التيمم؟ قالوا لا يجوز عليه التيمم. هل يجوز عليه التيمم؟ قالوا لا يجوز عليه التيمم، لأن القاعدة أنه ذكر بأنه الأمر وترابها كان صعيدا طيبا. لما كان ترابها صعيدا طيبا ذكر لنا أن التيمم لا يكون إلا بالتراب. أما ما يكون من الصلاة فكل الأرض مسجدا، كل الأرض تعتبر مسجدا وطهورا، حتى الراكب على السفينة الذي هو فوق الماء وحان وقت الصلاة، هل يصلي على السفينة أو لا يصلي؟ قالوا يصلي. وهل يوجد هناك صعيد يصلي عليه أو أرض يصلي عليها؟ قالوا لا يوجد، ولكن كل ما هو على الأرض من يابسة وماء يعتبر كرة أرضية، يعتبر الأرض على إطلاقها، هو الأرض على إطلاقها. فلذلك كان الصلاة في المكان الذي فيه ثلج جازت، فوق السفينة التي لا تراب تحتها جازت، فوق التراب جازت، فوق الحجر جازت، وفوق السبخة التي عبر عنها النص جازت. أما التيمم ها هنا فإن فيه تحديدا، لذلك قال لنا بأنه ترابها صعيدا طهورا طيبا، لا بد أن يكون فيه ما يكون، فيكون الاختصاص ها هنا إنما هو تخصيص ما هو خاص مما هو عام، حتى يكون ذلك التخصيص دلالة على وجوب أن يكون الأمر به لا بغيره. وهذا الذي ذكره علماؤنا. ولعل في الحديث الذي ذكره النبي عليه الصلاة والسلام قالوا للصحابي، قال له عليك بالصعيد فإنه يكفيك، لما قال له أجنبت يا رسول الله ولم أجد ماء، فقال له عليك بالصعيد فإنه يكفيك. فنص ها هنا على العام في معنى البيان، في معنى الإبانة، لأنه لما طرح له السؤال وقال له وقع لي كذا وأجنبت فإذا بي أحتاج إلى أن أتطهر لأصلي، فقال له عليك بالصعيد، فكان هذا التخصيص، قالوا بأن هذا التخصيص الذي ذكر له الصعيد هو الذي رص الحكم وجوزه وأعطانا البديل الذي هو التيمم عن الوضوء. ولعل هذا كلمة الصعيد من التراب العام، لأن التراب معنى عام والصعيد ما صعد. الإمام الزرقاني رحمه الله قال شأن العظيم أن يمن بالأعظم، ثم إذا شاء أن يمن بما هو أقل من الأعظم من به، فهو ذكر لنا التراب على إطلاقه، إذ الأرض اليابسة كلها تراب، والله تعالى خلق الإنسان من تراب، فكان التراب له مكانة، لأن التراب هو الوعاء الذي حوى الروح الإلهية. قال فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. ولو لم يكن له قيمة وشان لما كان وعاء للروح، ولهذا قال فإذا سويته إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. والإمام المراغي رحمه الله قال ها هنا كان التراب له قيمة، لأن الله تعالى مزجه بالروح فتغيرت الطينية إلى بشرية، وأصبح الإنسان لحما ودما وعظاما وأحصابا، وأنشئ ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. شاء الله تعالى أن يتحول الطين الترابي إلى بشرية تختلف تماما عن الطينية، رغم أن الأعرابي يوما ما قال لا أركب البحر أخشى علي منه المعاطب، طين أنا وهو ماء والطين في الماء ذائب. الأصل الأول كان ذلك، ولكن الله تعالى حول البنية البشرية حتى لا تكون الطينية متأثرة بالماء، بل إن الماء جزء من التركيب البشري. هم يقولون بأن 70% من تركيب الإنسان تعتبر ماء، أو أكثر من 70% تعتبر ماء،
وأن الموجودات والكون كله مبني على أن يكون الماء أغلب وأن يكون الطين أقل، أن يكون التراب أقل. ولكن التراب ها هنا اكتسب قيمة وشأنا. لما قال الإمام الزرقاني رحمه الله قال بأن الله تعالى يمن بالأعظم ويترك الأدنى للمنة الأدنى، أحيانا يمن عليك بما هو أعلى ثم يمن عليك بما هو أعلى، فمن بالتراب ثم من بالصعيد في هذا الحديث الذي ذكرناه. قال لو عليك بالصعيد فإنه يكفيك، عليك بالتراب فإنه يكفيك. وقال بأنه قلنا بأنه قال وترابها يعتبر صعيدا طيبا، فجمع بين التراب والصعيد فذكر ما هو أعلى وذكر ما هو أدنى. ولهذا حينما نذكر بأنه افتراق اللفظ ها هنا وجعلت لي الأرض في رواية كلها جعلت لي مسجدا وطهورا، قالوا إن التأكيد بكلمة كلها وهي توكيد موجودة في العربية، توكيد بالكل وتوكيد بالبعض. يقولون هذا الشيء كله، هذا الشيء جزءه، هذا الشيء بعضه. فلما قال كلها أفادنا بأن الله تعالى قد فسح لنا في أي موقع في الأرض أن نصلي، وما دامت الأرض كلها مسجد قالوا كل ما كان مسجدا كان جائزا لأن يتيمم به، فكانت الأرض على رأي الإمام الزرقاني كلها مسجدا، وكانت الأرض كلها طهورا، بمعنى أنه يجوز عليها التيمم. فكان هذا العطف ها هنا مسجدا وطهورا ليست قضية الانفكاك بين المعطوف والمعطوف عليه، لأنه عادة ما يكون المعطوف والمعطوف عليه منفكان. هذا تقول جاء زيد وعمر، هذا زيد ليس عمرا وعمر ليس زيدا، جاء زيد وعمر، فهذا زيد جاء، وكأنك تقول جاء زيد وجاء عمر، هذا وقع منه الفعل وهذا وقع منه الفعل. فإذا العطف يفيد الانفكاك، أن يكون هناك لكل من المعطوفين دلالة. لكنه لما قال هنا وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، كانت الدلالة هنا منفكة في الأصل في المسجدية والطهارة المتعلقة بالترابية، وكان الأمر متعلقا أيضا بما يزيد عن معنى العطف العادي، بأن مهمة المسجد الطهور الذي هو الأرض كلها، ومهمة الصعيد الذي هو الأرض كلها أو هو جزء من الأرض، كلاهما يؤدي معنى الطهورية، فقد اجتمعا في غاية وانفكا في غاية أخرى. فكان هذا المعنى للدلالة على أن تأكيد كون الأرض مسجدا رد على من خالف ذلك، إذ أن بعض الملل والنحل كاليهود والنصارى لا يجيزون الصلاة إلا في الكنيسة مثلا أو في البيعة التي هي بيعة اليهود. قال هناك ممن كان مخالفا لنا في عقيدتنا من أصحاب الملل والنحل من لا يجيزون ذلك. فلما قال النبي عليه الصلاة والسلام وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، قال كأن ذلك إنما هو رد على من ينكر ذلك، من ينكر أن الأرض من خلاف أماكن الصلاة التي هي المساجد والكنائس والبيع التي يصنعها ويبنيها اليهود، ما سوى ذلك يقولون بأنه لا تصح فيه الصلاة. ديننا يقول غير ذلك. وقد كان سيدنا عمر لما فتح البيت المقدس كما تعلمون وحضر أوان الصلاة وقيل له قد حضرت الصلاة، فخرج من الكنيسة ولم يصلي فيها. فهم كأنما تصوروا بأن سيدنا عمر كأنما نظر إلى الكنيسة على أنها مكان نجس لا يجوز فيه الصلاة، فقال لهم الأمر ليس كذلك، ولكنه ترك الكنائس لأصحابها. قال لهم أخاف إن أنا صليت فيها أن يأتي من بعدي أناس جيل من الأجيال
يقولون ها هنا صلى سيدنا عمر ابن الخطاب، فيأخذونها تبركا بها. قال يأخذونها منهم، هو لا يريد أن تؤخذ منهم. المسألة في شريعتنا أن الكنائس تترك لأصحابها، وقد قال سيدنا أبو بكر لقادة الجيوش قال وستجدون قوما قد انقطعوا في صوامعهم، في صوامعهم يعني في أماكن عباداتهم، فاتركوهم، نذروا أنفسهم لذلك، اتركوهم وما نذروا أنفسهم له، اتركوهم وما نذروا أنفسهم له، اتركوا لهم كنائسهم. لكن سيدنا عمر أجاب، قيل له هل المكان غير طاهر لا تجوز فيه الصلاة؟ قال لا، المكان طاهر. لذلك الإمام الونشريسي رحمه الله صاحب النوازل وصاحب المعيار الشهير قال لو أن أحدا حضرته الصلاة وكان موجودا في كنيسة هل يجوز له أن يصلي أو لا يجوز له أن يصلي؟ قال بعض علمائنا من المالكية كره الصلاة في الكنيسة، وذلك لسبب واحد هو عدم انفكاكها عن النجاسة. قال إذ أن أهلها لا يتورعون من النجاسة. قال هذا هو السبب الذي من أجله كره بعض المالكية الصلاة في الكنائس. لكنهم قالوا إن حضرت الصلاة والقبلة موجودة والطهارة موجودة والمكان طاهر نقي لا نجاسة فيه، قالوا فإنه آنئذ يستطيع أن يصلي هناك، والله تعالى موجود في كل مكان. ويحويها قول النبي صلى الله عليه وسلم وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، بما فيها دور العبادات التي ليست بمسلمة. والدليل أيضا عند بعض فقهائنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي عند الكعبة الشريفة والأصنام تحيط بها من كل مكان قبل فتح مكة. قبل أن تفتح مكة كانت الكعبة مليئة بالأصنام، كان فيها 360 صنما، 360 صنما كانت موجودة في الكعبة. ولما فتحت مكة كان يشير إليها النبي عليه الصلاة والسلام بدرته بعصاه ويقول جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. فكان كلما أشار إلى صنم وقع وتفتت وطهرت الكعبة الشريفة. لكن من قبل ذلك كان النبي يصلي صلى الله عليه وسلم حول الكعبة الشريفة والأصنام موجودة في كل مكان، لأن المكان طاهر، والعرض الذي وجد في المكان لا ينجس المكان. ونسأل الله تعالى أن يوفقنا إلى الخير وأن يلهمنا السداد والرشاد والإيمان والتقوى ومن العمل ما يرضى. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة التي وسيلة والفضيلة